عليكم غالياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة، ان شاء الله تكونوا لاباس. ومرحبا بالاعضاء الجدد اللي انضموا ليا، نورتوا قناتي. ان شاء الله تكون كما قال لك غير الطاقة الايجابية والوصفات البسيطة ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تكونوا لاباس. جبت لكم اروع كما تبغوا تسموها سموها flan، تحلية، مكونات بسيطة. شوفوا ثلاث كيسان حليب وكمشه تاع كوكاو، هذا ما كان تحضروا اجمل تحلية. وشوفوا ماركوها البنات لشهر رمضان الكريم، ان شاء الله بلغنا ربي رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله يا ربي. هنا نروحوا للوصفه وطريقه التحضير. شوفوا البنات هنا في كسرونه نديروا 3 كيسان تاع حليب. لا عندكم ديروا حليب تاع شكاره، ولا عندكم لحظة ديروا بلحظة، تجيكم اجمل واروع تحلية. جربوها البنات هذو الايامات، جربوها البنات هذو الايامات لوليداتكم ان شاء الله، راهم في فترة الاختبارات، بالك يفرحوكم معدل شباب. جربوها سيوها لهم، تجيكم ما شاء الله البنات اقتصادية وبنينه. شوفوا هنايا الا عندكم هذاك flan caramel تاع رابحه ديروا 3 مغارف، ولا ما عندكمش ديروا كيفي هذا flan noir paquet complet. وعندي هنا مغرف كبيرة تاع مايزينا. البنات ما تضيفوش السكر خاطرش غادي نديروا الكراميل من الفوق، تما غادي تجي هذيك هي في الحلاوة. هنايا شوفوا البنات كي خلطنا مليح المقادير، درتهم فوق النار حتى يتقال الخليط معنا يرجع كيما هكا. نجيبوا les verrines كل وحده واش عندها، اي les verrines اللي عندك قادر ديرها في plat، عندك plat ديريها في plat. انا كبيتها عندي هادو les verrines كبيتها فيهم. وضروري البنات خلوها تجمد، خلو هاد الاخر ال flan يحكم روحه مليح في الثلاجة. هنايا البنات كي ندخلوه للثلاجه يجمد، نروحو نحضروا الكراميل. شوفوا هنا عندي نصف كأس سكر. البنات الا عندكم هذاك flan caramel ديروه، لا ما عندكمش ديروا كيما انا ما كاش متوفر عندي، درت نص كاس سكر ديته فوق النار، نقصت له النار وخليته يذوب في خاطره. ما تخلطوش البنات حتى يذوب، وما تخلوش السكر ينحرق لكم، لو كان تخلوه يجيكم مر. وهنايا ضفت له نص مغرف تاع زبدة البنات. شوفوا كي داب لي كاع الخليط ضفت له نص مغرف تاع زبدة. ركزوا معايا البنات. هنا شوفوا البنات عاود المقطع نص مغرف تاع زبدة. من بعد شوفوا البنات كي تقال رجع كيما هكا، جبت ربع كاس مايزينا. شوفوا هاي ربع كاس مايزينا ومغرف صغيرة، ماشي صغيرة كامل تاع قهوة كحلة تاع اللي خلطوا بها قهوة بالحليب، هذيك هي مايزينا. تما ربع كاس ماء في مغرف مايزينا صغيرة، ونديروها فوق النار ونخلوها تتقال، نقصوها ونخلوها تتقال حتى يرجع الخليط كيما هكا. شوفوا البنات كيفاش يرجع هكا. نجيبو هذاك نصف كاس كوكاو، الكوكاو البنات قلوه ما ديروش خضر باش يجيكم ال goût شباب، نقلوه وطحنوه هكا كبير، خلوه هكا كبير، نخلطوه في داك الكراميل، نخلطوه هكا مليح. نتوما الا عندكم flan ما ديروش كاع الزبدة والمايزينا وكاع، ديروا غير داك ال flan هذا مكان. شوفوا البنات حنا نخلطو ونكبو هذا الخليط في les verrines، يجيكم اجمل تحلية ان شاء الله لشهر رمضان المبارك. هذه سجلوها لشهر رمضان ولا سيوها هادو الايامات وشوفوها الا عجبتكم اعتمدوها في شهر رمضان. ما نقعدوش غير flan flan flan، نديروا لوليداتنا هكا نفرحوهم بتحليه شابه ان شاء الله، غير يفرحونا ويجيبوا لنا معدلات مليح ان شاء الله يا ربي. شوفوا البنات هنايا ندخلوها. شوفوا هنا البنات ماذا بيكم خلوها تحكم روحها مليح، تجمد، ماشي تجمد، خلوها لا درتوها الصباح تناولوها حتى الليل، ولا درتيها في الليل خليها حتى الغدوه من داك، خليها تحكم روحها باش يجيك هذاك الخليط الفوقاني يحكم روحها باش يجيك ما شاء الله. انا البنات كي صورت معاكم كانت عندي ساعة برك ملي خدمتها، ما كانتش حاكمه روحها، بصح كي تخليها تحكم روحها تجيكم اروع تحلية. جربوها البنات ان شاء الله ترجعوا لي بالخبر وان شاء الله تعجبكم. ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة وتهلاو في رواحكم في فيديو جديد، وان شاء الله ما نكونش ثقلت عليكم. ومع السلامة البنات. واش بغيت تشوفوا هنايا البنات، هنايا ما كانتش حاكمه روحها، بصح نتوما خلوها تحكم روحها باش تجيكم بنينه. مع السلامة في فيديو جديد، دمتم في رعاية الله وحفظه. باي.